لا والله، اللي يسوي عيد الحب، تحياتي اللي يسوون اعياد حب لامهاتهم، وتحياتي اللي يسوون عيد حب لازواجهم، زوجاتهم، وتحياتي اللي يسوون عيد حب لابهاتهم، والباقي هذا النعال، هذا ال 44 ام النعال، ام النعال، لا بركه. لف دوران. راح اطب 20 سنه. الله، العمر كله يا رب، وان شاء الله ما نصها على واحد قلبي. لو خيروك تكسر النظاره اللي بيده بعلوش لو تفنش القطعه اللي مخليها مهند ابو كلاسيك الاصدقاء. افنش اسلحه والله. لا ابو حسين، نظاره، اكسر النظاره. لا، اقوم اسلحه، اقوم اسلحه وكسر حسين وياه. هذا تردوني. مش عاجبه شخصيتي ينزل ياخد سيلفي مع جزمتي. اضرب. احط له جدول والونه واحط فراشه وانزل على الثلاجه، شنو الفائده؟ اجي وقت السحور اباوع له واكل ابنه وانام. اكو بيكم واحد يقول استاذ انا 16 ساعه انام ما تكفيني. ادري شنو التشربات عندك عروق وين ما نصير.